وصل إلى ميناء الإسكندرية سادس قطار مترو أنفاق جديد لينضم لأسطول قطارات الخط الثالث لمترو أنفاق. وأكد وزير النقل المهندس كامل الوزير أن القطارات الجديدة مزودة بأحدث وسائل الأمان والحماية والراحة للركاب، وأنها تأتي ضمن صفقة توريد وتصنيع 32 قطارا وعقد صيانة لمدة 8 سنوات بين الهيئة القومية للأنفاق وإحدى الشركات الكورية الجنوبية العالمية. عربات سادس قطار مترو أنفاق تصل إلى ميناء الإسكندرية لتنضم لقطارات الخط الثالث للمترو. وطبقا لإعلان وزير النقل والمواصلات الفريق كامل الوزير، فإن هذا القطار يأتي ضمن صفقة تصنيع وتوريد 32 قطارا مع الصيانة الدورية لمدة 8 سنوات تقوم بها الشركة المصنعة، وهي شركة هيونداي روتيم الكورية الجنوبية. قطارات بمواصفات تعكس نهج القيادة السياسية الرامية إلى تحديث خدمات المواطن وفق الأفضل عالميا، وتحديدا أهم خدماته وسائل النقل. فالعربات الجديدة لها نظام تكييف هواء عالي السعة ومزودة بكاميرات بمقدمة القطار للمراقبة المركزية لسكك المترو الحديدية، وشاشات LCD داخل العربات لبث المعلومات المهمة والإعلانات التجارية، مع شاشات مثبتة أعلى الأبواب وخرائط مضيئة لإعلام الركاب بمن فيهم ذوي الإعاقة السمعية بأسماء المحطات التالية حتى المحطة النهائية، وتخصيص أماكن للكراسي المتحركة مزودة بوسائل تثبيت لكبار السن وذوي الاحتياجات الخاصة، مع تزويد العربات بممر آمن يسمح بمرور الركاب عبرها لمزيد من الراحة وعدم الزحام. تبلغ الكلفة الإجمالية للصفقة 317 مليون يورو، إضافة إلى 640 مليون جنيه من الخزانة العامة. خطوات سريعة بحسب مراقبين لتحقيق مستهدف الدولة بالوصول بمنظومة النقل لتضاهي مثيلاتها في دول العالم المتقدم خلال قليل السنوات القادمة. حازم كمال، التلفزيون المصري.